تخيلوا هذول الدور اصحابها قاعدة فيها من وقت الاحتلال الاسرائيلي. برضو في هين كنيسة البشارة، الكنيسة اللي اجت البشرى فيها ستنا مريم انه راح يجيها ولد. ثم الان سواح يتصوروا هين هي حديقة البهائيين، بس اغلب الناس تعرفش ليش اسم هاي الحديقة يا ابو عبيد اسم البهائيين. والله بتخوف، ولا بتحس انه في اصلا حرب عندهم، فالاشي بصراحة بضايق. والله ما هي مبالغة، بتخيلوش شو الشعور الهين، البرادة، الريح الهين، الراحة النفسية، انك تشوف الاقصى وراك، قبة الصخرة وراك. صباح الخير من طبرية. طبعا زي ما انت شفت العنوان هو من شمال فلسطين لحدية الجنوب، بس للأسف بسبب الأحداث الأخيرة ما بنقدرش نقرب على الشمال، بس احنا هين وصلنا طبرية. رح نبلش رحلتنا من طبرية من شمال، هاي أكثر نقطة بقدر أوصلها في الشمال، وإن شاء الله ننزل للجنوب. طبعا هاي البحيرة إلي فيها ذكريات، بالأخص هاي البحيرة إلي فيها ذكريات الطفولة كلها هين، وبعتقد كل أولاد الداخل المحتل الفلسطيني لهم ذكريات هنا. بكت من أكثر الشغلات المشهورة لعطل التخييم إلنا إحنا كأولاد الداخل، نيجي على هاي البحيرة نقعد يوم كامل نسبح ونصيف مع العيلة ونخيم ليلة ونكمل أخرى يوم على البحيرة. فلأولاد الداخل المحتل بعتقد اغلب اولاد الداخل المحتل كبر 10-12 سنه كلياتنا ممكن نيجي هين نشوي السمك ونخيم. احنا هسه وصلنا بلد انا متاكد اغلبكم سمع فيها، بس كثير منكم ما صح له يشوفها بالحقيقه او يعيش التجربه المشي بشوارعها. وصلنا الناصري. الف تحيه لكم من الناصري، توب شيف نمبر 1، يا هلا بكم. بلد الناصري مشهورة هين بين السواح مش بس لأنه الشوارع تبعتها بتجنن ستايل القديم، برضو في هين كنيسة البشارة، الكنيسة اللي أجت البشرى فيها ستنا مريم إنه راح يجيها ولد، فأغلب السواح بيجوا هنا على المنطقة على كنيسة البشارة هنا. خلصنا جولتنا في الكنيسة، وطبعا اللي بيعرف مشان الناصري بيعرف انها جدا مشهورة في الحلويات، فخلينا ناخذ معاه محل حلويات زاتشة نجرب الجنافة عندهم. السلام عليكم.
Ja. Ja. وريت الصحة وهلا. حتى نجرب اجناف مصروية. بسم الله. بعد ما طلعنا من الناصرة وصلنا على واحدة من أحلى البلاد الساحلية بفلسطين، عكا. شايفين يا جماعة؟ هاي هي الجدران اللي هزمت نابليون. تخيلوا هذول الدور اصحابها قاعدة فيها من وقت الاحتلال الاسرائيلي، تخيلين يعني من وقت 48 واصحاب هاي الدور لحديت اليوم قاعدين فيها ومحافظين عليها. حاب هسه اعرف شو شعوركم وانتم ماشيين في هالسكات. عن جد شعور لا يوصف. عكا عن جد فريدة من نوعها، تمشي بكلب السكات اللي بترجعك 100 سنة لورا حرفيا. مرحبا بكم في عكا. شايفين هين الشباب كلهم بيتجمعوا هين على السور، كل شباب عكا من هالمنطقة، الشباب متجمعين بنط السور قبل المي، ارتفاعه مش أقل من 10 متر. يلا روح. هلا. تبع نط. الو. اوعى توقع انت. ها تعالوا يطلعوا كل يوم. واجعنا سنة رسميا من ولاد عكا. 14 متر النطة. ولاد عكا يوم على السور ونطوا من هناك 14 متر، وعن جد وقعة قوية تحسها بعيدة عن جد، بس احنا هسه رسميا صرنا من ولاد عكا على البلد اللي بعديها. وصلنا هسه المدينة رقم 3 برحلتنا من شمال فلسطين لجنوبها، بلد اللي كل الفلسطينيين بيحبوها، وفلسطين بالاخص مشهورة فيها هالبلد معلم سياحي مشهور. وصلنا حيفا. نبلش جولتنا هسه بحيفا في الحي الألماني. هذا الحي الألماني سموه بهذا الاسم لأنه بال 1860 أنا مش غلطان، نص ال 1800 سبكت أول مستعمرة ألمانية بلشت بفلسطين في هذا الحي، فسموه الحي الألماني نسبة للمستعمرة الألمانية الأولى اللي بلشت في فلسطين. هذا الحي الألماني هو من أشهر الأحياء بحيفا كلياتها، وكل الناس بتحب تيجي عليه لأنه بصراحة الجو تبعه عن جد بجنن.
كل الجنب اللي شايفين انتم هاي كلها مطاعم وقهاوي وكلها جو عربي قديم، يا سوري يا لبناني. تقعد هنا وبتحس حالك قاعد في دمشق قبل 30-40 سنة. بس شو المشكلة شوي هنا؟ الأسعار غالية. وفي الحي الألماني من وراكم من هاي الجهة المينا والبحر، ومن هاي الجهة حديقة البهائيين. ومن اشهر معالم حيفا اللي اغلب السواح تيجي هين، ودائما زي ما هسه شفتوا ملان سواح يكونوا يتصوروا هين، هي حديقة البهائيين. بس اغلب الناس تعرفش ليش اسم هاي الحديقة ابو عبيد اسم البهائيين. هاي الحديقة بهذا الاسم لانه في هنا ديانة البهائية اللي هم بيآمنوا بالجمال. فشايفين كل هاي العناية في الاعشاب والشجر وكله الجمال، احد اسس الايمان تبعهم هو الجمال. فمشان هيك بتشوفهم دائما معتنيين في الشجر، في المنظر، في كل اشي بخصه اللي بتشوفه عينك، لانهم اكبر اشي عندهم في الايمان الجمال، بيآمنوا كثير في الجمال. عندهم طلعوا كمية السواح اللي هنا عند حديقة البهائيين. طلع هذول ناس من الفلبين والله العظيم مبين من هناك على سكيتات، وكل هذول سواح من برا الدولة بيجوا كلهم يتصوروا هنا حديقة البهائيين. طبعا احنا بنفعش نيجي على حيفا وما ناكل شاورما، وفي اساطير بتحكي انه في محل شاورما هنا بحيفا انفتح قبل قيام الدولة، فلازم نروح نجربه. خلينا ناخذكم على شاورما إيميل. المحل مسكر بما انه يوم سبت. حظنا مش حلو. طب باخذكم على منظر هسه اللي بيطلع فوق حديقة البهائيين، بتطلع على كل حيفا تحتيه والمينا مبين، فبتوقفوا فوق بكشف لكم كل حيفا والمينا. احنا هسه وصلنا على المنظر اللي حكيت لكم عنه من حديقة البهائيين من فوق، فبتطلع على كل حيفا من هذا المنظر. تفرجوا هنا حيفا. الشيء الوحيد السلبي هين انه ملان سواح. طلع قد في سواح، بساط بدين بصفون هين، وطلع كمية السواح. هاي الاشي الوحيد السلبي في المنطقة، وكل السواح بنحاول كل العالم. شوفوا لي بس هالمنظر هذا، طالعين من حيفا، كل هذا الشارع بمشي على ساحل فلسطين. هذا ببلش من هنا حيفا والله ماشي للجنوب لحديك يافا. هذا الشارع كله شارع ساحلي. وصلنا هسه البلد الرابعة على رحلتنا على الساحل الفلسطيني. وصلنا كيساريا. خلينا هسه بس نفوت شوي وبشرح لكم عنها. طب خلينا نحكيكم شوي عن كيساريا. كيساريا هو الاسم نفسه يعني اخذ من الاساس من كلمة سيزاريا، بقت مسمى سيزاريا بزمن الروم، وبعد الروم اجوا اخذوها هنا البيزنطيين وعملوها هاي بقت كمرفأ بحري، ومرفأ بحري مزدهر يتاجروا منه، ولحديت اليوم محافظ على الابنية القديمة. وبكل محل بتشوفوا الابنية القديمة مهدمة شوي بس بعده محافظ عليها، وبتقدر تشوف انه هاي الابنية قديمة جدا. هنا المباني والمدرجات لحديت اليوم موجودة مهدمة بس لحديت اليوم محافظ عليها. وهذا المحل كله محمية يعتبر، وبتدخل عليه تدفع 40 شيكل اللي هن ما يقارب من $10 مشان تفوت تتفرج على كل هالمناظر اللي هنا. طلعوا اليوم المناظر عن جد حلو، عن جد محافظ عليها نسبيا، عن جد محافظ عليها. طلعوا تخيلوا من قد هذول البنيان، تخيلوا كم من سنة صار له هنا هذول المباني القديمة كلها هنا. اليوم دخلوا في المباني القديمة حطوا فيه مطاعم دجاجين في كل هذول المباني القديمة. فطبيعي انك تشوف هناك دجانة او مطعم في قلب المبنى، وهي نفس الاشي. هذا المبنى من زمان وتخيلوا جددوه من جوا وعملوا في قلبه محلات ودجاجين ومطاعم. وعلى فكرة هالمنطقة كثير مظلومة من السواح، يعني بتاخذش حكة. بتشوف هين سواح بس مش زي ما لازم، لانه المنطقة عن جد بتجنن بس مش كثير مستكشفة من السواح. طلع عن جمال المنطقة هنا كيف القعدة نفسها هنا. طلعوا كيف البحر ما أحلاه، تعالوا البحر ما أحلاه. وهناك في مطعم طبعا بحر هناك، بس طلعوا على الجمال. جمال أخرى تتخيلوش، هاي مش بس بكيساريا، فلسطين كلها بتتخيلوش كمية المباني الأثرية والقديمة هنا. الرومان، البيزنطيين، في كل أنحاء فلسطين أغلب البلدات فيها بتلاقوا مباني زي هيك اللي هي بتعود لمئات إذا مش آلاف السنين وموجودة ليومنا هذا. مشان هيك بقول لكم حوالين فلسطين كلها ملان معالم قديمة اللي هي مش بس من مئات السنين، برضو من آلاف السنين. بس للأسف لأن أنا بسافر كثير وكل فيديوهاتي أغلب فيديوهاتي برا الدولة فما بصورها كثير. بس في شابين اللي بصراحة بلف حوالين فلسطين كلها بغطوا كل هاي المعالم، والقائهم وتصويرهم بجنن. فراح احط لكم اسمائهم في اللينك، تروحوا تتفرجوا على الفيديوهات، تتفرجوا عن جد شو عن جمال فلسطين.
الشابين اللي هم أمجد أبو ياسين وحمزة الأفغاني، وراح أحط لكم أسمائهم باللينك. وهسه وصلنا لبلدنا الأخيرة في رحلتنا الساحلية بفلسطين. بس بصراحة الاشي شوي بضايق، لأنه احنا هنا فيها تل أبيب، طلع تتفرج قد كمية الناس على البحر. كمية الناس رهيبة على البحر، بيسبحوا وبيلعبوا وبيغنوا والكل مبسوط. وعلى بعد أقل من 80 كيلومتر انتوا بتعرفوا شو قاعد بصير بجهة غزة. فالاشي الصراحة شوي بكهر انه طلعوا كميات رهيبة، واحنا فايتين هناك كميات رهيبة من الناس، كلهم بيسبحوا وبيلعبوا مبسوطين ولا على بالهم. وفي الجهة الثانية كلها بنعرف شو قاعد بصير والظلم والذبح اللي قاعد بصير. فبصراحة شوي الاشي بكهر، طلع يعني ولا على بالهم، طلعوا بيلعبوا والباركات وكله عادي، حياة طبيعية، مش حاسين في اشي، هم عايشين ومبسوطين ولا مأثر عليهم اشي. صراحة الاشي عن جد بكهر. طلعوا هناك كليات الشط ملان ملان ملان، الناس فوق بعضها، وبحيفا بكى نفس الاشي. طلع حياتهم عن جدا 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 عادية، ولا بتحس انه في اصلا حرب عندهم. فالاشي بصراحة بضايق. بس خلينا نروح نكمل على يافا، على المنطقة العربية بيافا. هذا هو مسجد حسن بيك، هذا المبنى العربي الوحيد اللي ظل واقف بعد ما الاحتلال اجوا هنا وهدموا كل الحي. هذا المسجد الوحيد او المبنى العربي الوحيد اللي صمد وظلوا هنا لحديت اليوم. بس للاسف بسبب انه بنص تل ابيب اللي هم مسمينها تل ابيب ممنوع انه يرفع الاذان، ممنوع ابدا بتاتا انه يرفع الاذان، مسموح يصلوا في كلبه بس ممنوع يرفع الاذان. تخيلين قيمة الظلم، يعني بعد ما هجروا واحتلوا خلوا المبنى بس ممنوع انه يرتفع فيه الاذان. انتم متخيلين لاي درجة؟ لانه بذايك الجماعة طلعوا قد ما هو المنظر حلو وقد ما هو بكر. هاي يافا هنا، طلعوا يافا القديمة، بس الاشي اللي بكر طلعوا كمية الناس وطلعوا لمين البلد. عن جد انه حلو وبتجنن، بس طلعوا عن جد لمين. هذا الاشي اللي بكر. طيب بعيدا عنهم وعن غصة البال اللي بتصيبنا لما نشوفهم، خلينا نتجه للجزء العربي من يافا، نكمل لهنا نروح على الجزء العربي. وتطلعوا شوفوا لي الجمال كيف ما نبلش نفوت على المناطق العربية. شوفوا لي جمال المنطقة ما نفوت عليها الحارات القديمة كيف زكاكاتها. هسه وصلنا برج الساعة. طيب هذا برج الساعة أحد المباني اللي بنى حوالين كل فلسطين بالفترة العثمانية، وهذا المبنى تم بناؤه احتفالا بمرور 25 سنة إنه السلطان مسك الحكم. وما نلف وجهنا من البرج نطلع هذا المبنى، هذا أول مبنى شرطة انبنى بيافا بالفترة العثمانية. هذا هو المبنى، وصار اليوم فوق اوتيل هسه صار، بس هذا هو بقى أول مبنى للشرطة انبنى في الحكم العثماني بيافا كلياتها. طبعا احنا ما بزبط نركب منطقة البرج في يافا وما نفوت ناكل شاورما عند الحج كحيل. المنظر لحاله بحكي. هاي الأصل شاورما في كل يافا والمنطقة كلها. طب احنا ما نقدر نكون عملنا لفة حوالين فلسطين بدون ما نيجي على عاصمة فلسطين القدس. شايفين هاي هي جدران البلد القديمة. وهيك وصلنا باب العمود. الله يطعمها لكل مشتاق يا رب. المنطقة اللي دائما نشوفها الأحداث، دائما الشام تتجمع هين، شباب القدسوية تتجمع هين، ودائما بصير أحداث هنا. ومن هين نفوت على البلد القديمة من باب العمود. والله الحمد لله ألف مرة احنا الحمد لله ولاد الداخل المحتل انه نقدر نيجي على القدس وين ما بدنا. والله العظيم قد ما الواحد يجي بتعودش على المنظر اللي هناك. انت قاعد في باب العمود هينك دائما احنا بنشوفه الاخبار، دائما المشاكل هنا، احنا قاعدين هسه في باب العمود. الله يطعمها لكل واحد مشتاق يا رب.
بيطلعوا طلع كل اولاد القدس عاملين حركه صايعه، كلياتهم بيلبسوا اسود، طلع كل شباب القدس بيلبسوا اسود مشان الجيش اما حدا منهم يعمل مشكله كلياتهم يختفوا مشان ما حدا يمسكهم بالكاميرات، عشان كلهم بيشبهوا بعض، نفس اللبس نفس القصه. فهي حركه بخصوص عاملين اولاد القدس مشان لما يصير مشاكل ما ينمسكش اللي عمل المشكله، يضيع جوا البلد القديمه. وهسه خلينا ناخذكم لفه بسواق البلد القديمه في القدس. طلعوا من احلى التجارب بكل فلسطين، قد ما تلفوا وتروحوا وتيجوا انكم تمشوا بشوارع القدس هي احلى تجربه بكل فلسطين. شايفين هذول الشغلات؟ عشان احنا نقول لهم بالعربي احنا بنقولها جلد. هذول الجلد بكينا اما نيجي احنا بالزمان هنا على القدس نجنن اهالينا ما نروحش غير بشوال هالكده، الشوال الضخم اللي هالكده حكوا 10 شيكل، يعني ما يقارب $2 $3 تعبى هالكده كيلو كامله. هسا احلى الذكريات لكل الاولاد اللي بيجوا هنا زياره، هذول الجلد لازم يروحوا معهم لازم. وهيك وصلنا المسجد الاقصى. آخر مرة شفته قبل ما أسافر قبل سنة تقريبا ونص. الله يطعم كل واحد مشتهي. ما سمحوا لي أفوت أصور بالكاميرا الكبيرة فمضطرين نستعمل الكاميرا الصغيرة تبعت الفلوج. بس طلع اللهم صل على سيدنا محمد، شوفوا لي هالمنظر. ما شاء الله والله ما هي مبالغة، تتخيلوش الشعور الهين، البرادة، الريح الهين، الراحة النفسية، انك تشوف الأقصى وراك، قبة الصخرة وراك، والله الشعور لا يوصف، عن جد الشعور لا يوصف. إن شاء الله يا رب كلياتنا نقدر نزوره، إن شاء الله يا رب. خلينا ناخذكم نفوت على قبة الصخرة. هاي هي قبة الصخرة من الداخل. ما شاء الله والله العظيم المنظر لا يوصف، الشعور لا يوصف وانت واقف هنا تتفرج. طلعوا الحلو بقبة الصخرة انه وين ما تلف وجهك مش بس مسلمين من فلسطين، تلاقي من اندونيسيا، تلاقوا مسلمين من كل انحاء العالم، يعني حرفيا شفت ناس اسيوية هين، ناس شكلها اوروبية. فعن جد برضه تجربة حلوة، شعور حلو عفوا انك لما تفوت تشوف مسلمين من كل أنحاء العالم مش بس من فلسطين أو من العالم العربي. مش قادر أصور كثير لأنه وقت الصلاة هسه في نسوان بتصلي في على جانب الجامع وبرضه تحت، فمن الصعب إنه أصور على راحتي، فبدكم تعذروني بالنسبة للتصوير. وهاي هي الصخرة اللي بنسبة إلها تسمى هاي قبة الصخرة، وأغلب الناس فكر إنه هاي الصخرة طايرة بس هي بالواقع قاعدة على أرضية المسجد، تطلع تحتها تحت الصخرة تبعت قبة المسجد الأقصى. طلعني المنظر لحاله بحكي من وراي. هسه ننزل تحت نروح على الأقصى لأن نروح نصلي وبعد ما يكون جولة جوا المسجد الأقصى. طلع وكيل تروح تتوضا جوا. طلع وانا طالع المنظر اللي قدامنا من اما نخرج من الوضوء. شوف بس المنظر اللي قدامنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نفوت على المسجد الأقصى. اللهم صل على سيدنا محمد. وهذا هو يا جماعة المسجد الأقصى. يعني والله أما الواحد يجي يقعد هنا أخرى مرة
وبفكر كديه إنه ناس انظلمت رضاش تزور هالمحل من الضفة الغربية، اللي عايشين في منهم اللي عايشين يمكن 20 كيلو بعاد عن هين، وبعمرهم ما شافوا هذا الجامع، بعمرهم ما صحت لهم الفرصة يفوتوا هذا الجامع بسبب الاحتلال. فبخلي الواحد عن جد يفكر إنه كده هو بنعمة، إنه وين ما بده بيقدر يجي هين على الأقصى، اللي نص إذا مش 90% من المسلمين حلمهم يفوتوا هين وبيقدروش. فعن جد بخلي الواحد يقدر النعمة اللي هو فيها، إنه وين ما بدنا بندير السيارة ونروح على الجامع الأقصى. أنا بكيت شوي خايف لأنه قبل شهرين بقوش يرضوا فايتوا شباب على المسجد الأقصى، بس هسه الحمد لله الأمور تيسرت. عن جد الإشي بفتح العينين، بخلي الواحد عن جد يحس قديه إنه هو في نعمة. وإن شاء الله يا رب الكل بقدر بيوم من الأيام يجي هنا إن شاء الله يا رب. أنا نكون وداعنا الأخير لأنه لازم نروح، بس إن شاء الله رح نرجع عن قريب إن شاء الله يا رب. شوفوا منظر كبة الصخرة وانت طالعين من المسجد الأقصى، شوفوا ما أحلى المنظر، بس عن جد إنه منظر برد الروح. أقدرش أوصف لكم الراحة النفسية والسلام اللي في البني آدم وهو ماشي هين في باحات الأقصى، عن جد تتخيلوش لأي درجة. وهيك ختمنا رحلتنا حوالين فلسطين، ختمناها الحمد لله في المسجد الأقصى. إن شاء الله نراكم في فيديو الجاي بالمغامرة الجاي. سلام.